اسمع، قول لها انا جيت. وفين الست هانم بتاعتك؟ ده انا العازب اللي فوق. ايوه بس دي دكتورة امراض نساء. مش شغلك، بس خش قول لها. اه عرفت، لازم حضرتك حامل. ايه حامل يعني؟ لا انا مفيش حاجة يعني، ومعدتي سليمة. والنبي احنا مش ناقصينك انت كمان. اسمع، انا بذلت مجهود كبير علشان اقنع نفسي علشان اجي وسط الجماهير دي، واذا ما قلت لهاش انا همشي. امشي امشي نحسن الطم ولم عليك الحتة كلها. امشي. مسكين اصلك مش عارف. شايفه الناس اللي ما بتضيعش وقتها؟ عن اذنك بقول ايه؟ مش تيجي نكمل الحديثه؟ وهون عندك شعر الرد صباح كوكو كوكو. كوكو كوكو ايه ماشي؟ كوكو كوكو ليه؟ خد يا عم واربط لها رجلها كويس. نبي لو سمحت عشان بس الست عايزه تقعد. قوم. انا؟ ايوه انت امال امي. قوم اقعدي. اتفضلي يا هاني. اضغط على الركبه كويس. نعم. بلاش عشان انا مش يعني تعبان بقالي 6 اشهر. ايه
عشان في بحر جبت شد مش قوي يعني كده شدوا افتح افتحوا الشباك افتحوا لي الشباك تمرجي السلم ممرض ممرض انا عارف انك تعبان والزحمه دي قرفاك اوي اوي يا اخي تحب اخلصك من الزحمه دي ايد على كتفك خش قول لها انا وصلت وبعدين هتوزع الناس دي كلها يا سلام وهتروح انت كمان وانت هخش انا اكشف انا اروح وانت تخش تكشف اكشف انت محتاج حقنه شرجيه واسبوع راحه في السجن اصلك ما تعرفش هم عاملين الزحمه دي كلها علشان اقدر اخش الشقه في غياب جوزها البحار ايه يا واد الحلاوه دي ايه ده ده انا جوزها البحار جوزها ايوه يا عبده طلع الاسانسير ونزل العفش انا معزل سلام عايزين نبقى نشوفك برضه خلاص بقى يا سماح والنبي وهتبقى اخر نوبه لا ممكن يلا يا استاذ خلصنا يا جماعه خلصوني يا تتجوزوا يا تتطلقوا شايف دي يا اسطى ابعديها من قدامي احسن اضعف يا اسطى الست اتعقلت طب انت ايه رايك خلاص نتعقل بس على شرط يبطل ضرب احنا هنرجع تاني ضرب حد يضرب الغزال المتشرد ده اهو ضرب للحيوان حيوان ده ايه ده يزلجها للوحشيه خلاص نبطل وحشيه هو انا هكون خدامتك يا اخوانا انا فرضكم احنا بقينا ليل يا سيدي انتوا تخلوكم معانا الليله دي والصباح رباح نبقى ندور سوا مش ممكن يا اسطى ما يصحش انتوا في بيت راجل انا طب عليا اطلعوا ما انتوا قاعدين مش كده يلا بينا هستناك انا هنا نهار ابيض لا مؤاخذة يا استاذ اتفضل معايا السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته مع السلامة مش واجب اروح اوصلهم برضه ايه توصلهم وتسيب البطة اللي انا محمرها لك هي البطة محمرة لي بطة ستوب اميرة اميرة مش معقول يا اميرة انا عايز كل مشاعرك كل احساساتك كل ذرة في جسمك بتقول انما لسانك لسانك هو اللي بيقول لا ممكن تديني ده يا أميرة حاضر يا أستاذ من فضلك اديني ده مش معقول اقعد ست سنين اخرج في فيلم واحد يا أميرة